بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا من أحسنت خلقي ورزقتني نعمتك وهديتني لمعرفة أوليائك، اللهم اجعلني ممن يسير على نهج الحسين ويثبت على مودة آل بيت نبيك، ويتوسل بسيدات الإسلام وحاصة السيدة شهربان بيت الملوك، اللهم بحقها عليك وبمكانتها عندك وبقربها من الحسين سيد الشهداء، لا تحرمني من رحمتك ولا تقطعني عن معرفتك، واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم يا غفور يا رحيم، وتوجه إليك بالسيدة شهربان الزاهدة العابدة والطاهرة المنيبة أم السجاد علي بن الحسين، اللهم اجعل ذكرها نورا في قلبي وتوسلي بها سببا لقربي إليك، واجعلني من خدمتها وأوليائها. اللهم أرني في الدنيا مقامها الكريم، وفي الآخرة اجمعني في جوارها، وارزقني شفاعتها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم بحقها فك كروبتي ويسر أموري واشف مرضاي واقض حوائجي، إنك على كل شيء قدير. إلهي وسيدي أنا العبد الضعيف الفقير إليك، أتوسل إليك بالطائرة شهربان التي أكرمتها بأن جعلتها أم الإمام العابدين، وجعلت ذريتها أئمة الهدى ومصابيح الدجى. إلهي بحقها وبحق بنيانها الطاهر لا تخرجني من الدنيا إلا وأنت راض عني، واجعل آخر كلامي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم اجمعني مع أوليائك في جنات النعيم، وثبتني على ولاية أهل البيت عليهم السلام، واجعلني في سمرة أوليائهم وأتباعهم. رحم الله من قال ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا من أحسنت خلقي ورزقتني نعمتك وهديتني لمعرفة أوليائك، اللهم اجعلني ممن يسير على نهج الحسين ويثبت على مودة آل بيت نبيك، ويتوسل بسيدات الإسلام وحاصة السيدة شهربان بيت الملوك، اللهم بحقها عليك وبمكانتها عندك وبقربها من الحسين سيد الشهداء، لا تحرمني من رحمتك ولا تقطعني عن معرفتك، واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم يا غفور يا رحيم، وتوجه إليك بالسيدة شهربان الزاهدة العابدة والطاهرة المنيبة أم السجاد علي بن الحسين، اللهم اجعل ذكرها نورا في قلبي وتوسلي بها سببا لقربي إليك، واجعلني من خدمتها وأوليائها. اللهم أرني في الدنيا مقامها الكريم،
وفي الآخرة اجمعني في جوارها وارزقني شفاعتها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم بحقها فك كروبتي ويسر أموري واشف مرضاي واقض حوائجي إنك على كل شيء قدير. إلهي وسيدي أنا العبد الضعيف الفقير إليك أتوسل إليك بالطائرة شربان التي كرمتها بأن جعلتها أم الإمام العابدين وجعلت ذريتها أئمة الهدى ومصابيح الدجى. إلهي بحقها وبحق بنيانها الطاهر لا تخرجني من الدنيا إلا وأنت راض عني واجعل آخر كلامي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم اجمعني مع أوليائك في جنات النعيم وثبتني على ولاية أهل البيت عليهم السلام واجعلني في سمرة أوليائهم وأتباعهم. رحم الله من قال ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا من أحسنت خلقي ورزقتني نعمتك وهديتني لمعرفة أوليائك. اللهم اجعلني ممن يسير على نهج الحسين ويثبت على مودة آل بيت نبيك ويتوسل بسيدات الإسلام وحاصة السيدة شهربان بنت الملوك. اللهم بحقها عليك وبمكانتها عندك وبقربها من الحسين سيد الشهداء لا تحرمني من رحمتك ولا تقطعني عن معرفتك واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم يا غفور يا رحيم وتوجه إليك بسيدة شهربان الزاهدة العابدة والطاهرة المنيبة أم السجاد علي بن الحسين. اللهم اجعل ذكرها نورا في قلبي وتوسلي بها سببا لقربي إليك واجعلني من خدمتها وأوليائها. اللهم أرني في الدنيا مقامها الكريم وفي الآخرة اجمعني في جوارها وارزقني شفاعتها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم بحقها فك كروبتي ويسر أموري واشف مرضاي واقض حوائجي إنك على كل شيء قدير. إلهي وسيدي أنا العبد الضعيف الفقير إليك أتوسل إليك بالطائرة شربان التي كرمتها بأن جعلتها أم الإمام العابدين وجعلت ذريتها أئمة الهدى ومصابيح الدجى. إلهي بحقها وبحق بنيانها الطاهر لا تخرجني من الدنيا إلا وأنت راض عني واجعل آخر كلامي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم اجمعني مع أوليائك في جنات النعيم وثبتني على ولاية أهل البيت عليهم السلام
واجعلني في زمرة أوليائهم وأتباعهم. رحم الله من قال ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا من أحسنت خلقي ورزقتني نعمتك وهديتني لمعرفة أوليائك، اللهم اجعلني ممن يسير على نهج الحسين ويثبت على مودة آل بيت نبيك ويتوسل بسيدات الإسلام وحاصة السيدة شهربان بيت الملوك، اللهم بحقها عليك وبمكانتها عندك وبقربها من الحسين سيد الشهداء، لا تحرمني من رحمتك ولا تقطعني عن معرفتك، واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم يا غفور يا رحيم، وتوجه إليك بالسيدة شهربان الزاهدة العابدة والطاهرة المنيبة أم السجاد علي بن الحسين، اللهم اجعل ذكرها نورا في قلبي وتوسلي بها سببا لقربي إليك، واجعلني من خدمتها وأوليائها. اللهم أرني في الدنيا مقامها الكريم وفي الآخرة اجمعني في جوارها، وارزقني شفاعتها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم بحقها فك كروبتي ويسر أموري واشف مرضاي واقض حوائجي، إنك على كل شيء قدير. إلهي وسيدي أنا العبد الضعيف الفقير إليك، أتوسل إليك بالطائرة شهربان التي أكرمتها بأن جعلتها أم الإمام العابدين وجعلت ذريتها أئمة الهدى ومصابيح الدجى. إلهي بحقها وبحق بنيانها الطاهر لا تخرجني من الدنيا إلا وأنت راض عني، واجعل آخر كلامي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم اجمعني مع أوليائك في جنات النعيم، وثبتني على ولاية أهل البيت عليهم السلام، واجعلني في زمرة أوليائهم وأتباعهم. رحم الله من قال ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا من أحسنت خلقي ورزقتني نعمتك وهديتني لمعرفة أوليائك، اللهم اجعلني ممن يسير على نهج الحسين ويثبت على مودة آل بيت نبيك ويتوسل بسيدات الإسلام وحاصة السيدة شهربان بيت الملوك، اللهم بحقها عليك وبمكانتها عندك وبقربها من الحسين سيد الشهداء، لا تحرمني من رحمتك ولا تقطعني عن معرفتك، واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم يا
غفور يا رحيم. وتوجه إليك بالسيدة شهربان الزاهدة العابدة والطاهرة المنيبة أم السجاد علي بن الحسين. اللهم اجعل ذكرها نورا في قلبي وتوسلي بها سببا لقربي إليك، واجعلني من خدمتها وأوليائها. اللهم أرني في الدنيا مقامها الكريم، وفي الآخرة اجمعني في جوارها، وارزقني شفاعتها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم بحقها فك كروبتي ويسر أموري واشف مرضاي واقض حوائجي، إنك على كل شيء قدير. إلهي وسيدي أنا العبد الضعيف الفقير إليك، أتوسل إليك بالطائرة شهربان التي أكرمتها بأن جعلتها أم الإمام العابدين، وجعلت ذريتها أئمة الهدى ومصابيح الدجى. إلهي بحقها وبحق بنيانها الطاهر لا تخرجني من الدنيا إلا وأنت راض عني، واجعل آخر كلامي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم اجمعني مع أوليائك في جنات النعيم، وثبتني على ولاية أهل البيت عليهم السلام، واجعلني في سمرة أوليائهم وأتباعهم. رحم الله من قال ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.